عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. علمه البيان الشمس والقمر بحسبان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر والسماء رفعها ووضع الميزان ألا وأقيموا الوزن بالقسط ولا
فبأي يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان
فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم والتين والزيتون وطور سينين لقد خلقنا الإنسان في أحسن إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم وصدق الرسول